وحدي على عرش القصيدة باكي من وحشة في الدرب دون لقاك. أدنو تقربني المسافة تنطوي فتكون صفرا عندها رؤياك. قبلت منك الرسم قبلة عاشق، نلت الرضا إذ طوقتني يداك. فكتبت في جوف الظلام قصيدة من بوح ما نطقت به شفتاك. لما قرأت قصيدتي من وحي من نالت محاسنها رؤى الأفلاك. سافرت في الأحلام حيث المرتجى أني أطوف سابحا بمداك. سلمت عند المنحنى بتراتب رق النسيم مطيبا بنداك. وسألت عند الباب هل من نظرة علي أفوز بلذة الإدراك. ناديت باسمك حين غابت أحرفي فتجمعت تزهو نجوم سماك. ودخلت مسجد حينا متوضئا صليت فيه تحية لأراك. فتلملمت لغتي أحاول كبحها ألا تبوح بوصف نور بهاك. لكنها انتصرت برغم تمنعي، نطقت بوصف لو ينال رضاك. حسناء ملء العين سحر بريقها بنظام حسن محكم بشباك. ماذا يقول العاشقون بوصفها حيث التمازج مانع لفكاك. بغداد يا أم المدائن إنني مضنا أسير متيما بعلاك. لا لم تفز أي المدائن مثل ما فازت به في المجد حلو رباك. بغداد يا دار السلام حياتنا ألا نرى وغدا يهين ثراك. دارت عليك الدائرات حبيبتي وتآمرت أمم تروم فناك. من باع تاريخ العراق فمثل من قطع الوريد بمدية الإنهاك. لو أن مأسورا بحبك فاته زهو الحياة ففوزه بحماك. هي أنت كالماء الذي نحيا به، كيف الحياة نعيشها لولاك. سيروا ببطء في حماها إنها المعنى العميق لمنهج النساك. وهي التي لولا عزائم مجدها ما كان فينا اليوم بعض حراك. لو أن منتميا إليك مساؤه فيه الدلهم أناره بضياك. أو أن إنسانا تعرف منصفا قطعا سيصبح قابسا لنهاك. طوبى لمن كانت بداية حبوه بغداد بات يعد من أسراك. الكرخ أهلي والرصافة موطني، أدعو لمن آذاهما بهلاكي. وحدي على عرش القصيدة باكي من وحشة في الدرب دون لقاكي. أدنو تقربني المسافة تنطوي.